كلاكشي فيلمي كلاكشي ديكور بلا ما تقول. عطينا الكاشي ديال الجمعيه ديال بوش دوري الاولى عادل المديحي تبارك الله. عطينا نشوفوا الجناح، نشوفوا التقليبه ديال الحمام، شوفوا الديكالاج. ابي اش يا جا. بالنسبه هاد البرا ديال البوش دوري الاول الدمومه اللي فيه لا بدون تعليق. شتيها هاد الجلده 56 سيفر. وكما كنعرفوا عادل المديحي كان حقق بريميوم سماره في الاتحاد كامل. اول مولوع دخل سماره في نهاره. عطينا البوش دوري الثاني يا سي عادل. صبر لا ما تبقى دير هذاك الشيء ديال جبد لينا البوش دوري الثاني يا سي عادل المديحي، نشوفوا البوش دوري الثاني. ورينا الكاشي ديال الجمعيه سي عادل، ورينا الكاشي. هاكشي الكاشي ديال الجمعيه. ارى لينا الكاشي ديال الجمعيات، ارى لينا الكاشي باش نعرفوا باش نعرفوا الحمامه واش نيت. فين الراس اللي فيه؟ ارى وراك على لا هذيك الكاميرا على هذه. ارى لينا الكاشي ديال الجمعيه. شوفوا الديكالاج تبارك الله. الله يسخر لك السي عادل العام الجاي ان شاء الله، داخله العام الجاي ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. هذا التخصص هذا في المسافات التخصص ديال السي عبد الصمد اي تبغى. الدمومه ديال ايمي تالوت ديال الصبارات البطل تبارك الله. هو هذا ولدو هذا السي عادل، ولد السماراتي البطل. قولها السي عادل. وعادل وعادل ولدو هذا. ها ولد السماراتي البطل. جدو الصبارات البطل تبارك الله. باقا التريكه ديالو كتعطي، واخا بعيد عليه باقي كيعطي. كاين الصبارات البطل في باه والصبار واخت الصبارات. حمام قليل لكنه ذو انجازات كبيره. وليدات ان شاء الله تاع العام الجاي. بوش دوريين تاع العام الجاي بريمير. الله يسخر السي عادل. نتمنى هاد السيري ديال هاد الباك هذا العام الجاي يكون هو البوش دوري.
عندنا نانيت كنصادفوا الضيف مصطفى وسعيد. بطل ماشي بطل. الضيف. لا ضيف ماشي الضيف، اسمح لي بطل بزاف. كبير. البطل كبير وسعيد وسعيد كان دار صاحب إنجازات الالقاب كبيرة. الكبيره اللي ما تنساوش دائما، يعني غنبوح هو اللي بسببه تولعوا بزاف ديال المواضيع. لا قول اعترف، ما تعترفش. الان فرق ديال الحمام ديال العديل جا من بوجدور ها هو. نبسطوا مع السي عادل. اسطاول طلق هذوك يدخل. هي نضاليه معلم وري علاش هاد الحمام هذا كله كيقول نعم للدستور.